خويا، ان شاء الله اليوم مربوحه اخويا، وغنتكاليفاو ان شاء الله وغندوزو ال demi-finale، اللي مالا ان شاء الله نلعبوا ال finale مع الريال اخويا. اليوم موجودين ورا الوداد وديما وداد. كنقولوا للعابه احنا راه وراكم، كونوا رجال اليوم وجيبوها ان شاء الله، ومازال طنجه ان شاء الله غنمشيو معاكم. تحية لهذا الجمهور، نتمناو هذا الماتش ان شاء الله يكون في جو عائلي، وحنا عندنا الثقة في الوداد، عندنا الثقة في الحسوني كما قال، عندنا اوناجم، ان شاء الله غادي يكون خير. المدرب النفطي مدرب جديد، مرحبا به في المغرب. حنا ما غنخافوا لا من السعودية ولا الهلال ولا، لانه راه كانوا فروق كبيرة وحنا ما كنخافوا حتى من فرقه، ونتمناو. حنا راه جينا من سطات وكل شيء داز في امان صراحه، كاين نظام مزيان، كاين الحمد لله. نتيجة وديما المباراة. وداد. النتيجة كنظن 2-1 الوداد. نحضر جمال الوداد غنمشي نتفرج في الوداد وديما وداد. شنو كتوقع اليوم نتيجة الماتش؟ 2-1. 2-1. قول لي شي اغنية الوداد حافظها. Amigo, cantaré, sete, ودادي راسي عادي، وحنا ولاد الحمراء خصو نديرو باسيو اوروبا سوسيو نديرو شوف.